السلام عليكم يا جماعة، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم. هنعمل بقى مع بعض النهاردة يا جماعة حاجة جميلة جدا والأولاد بيحبوها والكبار كمان بيحبوها. هنعمل برجر يا جماعة، ينفع الفطار ينفع السحور بأسهل وصفة ممكنة وبكل التفاصيل. يلا نبدأ بقى، بسم الله. طبعا أنا هعمل معاكم كمية كبيرة. معايا 2 كيلو لحمة، على كل كيلو 150 جرام من الدهن. معايا هنا دول 3 كوبايات فول صويا منقوع ومتصفي، نقعاه ومصفياه، هو ما بيقعدش في المية أكتر من 10 دقايق ومصفياه كويس. ده برغل ناعم، حوالي ربع كيلو برغل ناعم برضو نقعاه ومصفياه. هنا 6 بيضات. هنا بقى زوم الحرف أنا حاطة ضيفة من عندي هنا، دي إضافية، اللي عايز يضيفها يضيفها، اللي مش عايز براحته. حطيت 3 قرون شطة مقطعين، طبعا 1 كيك شيف. وعندي على كل كيلو لحمة كيس خلطة برجر، كيس خلطة برجر و1 كيك شيف كامل. تمام. طبعا كل المكونات دي هضربها مع بعض في الكب علشان تتسمع مع بعض، واوريكم هنعمل ايه. طبعا هضيف البهارات على كل كيلو. معلقة صغيرة، معلقة مساح كبيرة ملح، معلقة كبيرة ملح مساح، نص معلقة فلفل اسود، نص معلقة كمون. انا مش هزود اكتر من كده الا اذا لو ضفت هضيف معلقة بودر، معلقة توم بودر، معلقة بصل بودر بس. وهنكتفي بالبهارات بتاعة البرجر. بصوا يا جماعة، ما شاء الله دي الكمية اللي طلعت معايا. ما شاء الله اهي. بصوا يا جماعة، هنبدأ بقى نكبس البرجر. هنحتاج كيس شبه ده كده، ماشي، وش واحد، ونحطه كده ونحط البرجراية بتاعتنا في النص ونقفله عليها كويس. بعدين بقى بالمكبس بتاع البرجر وننزل بيها على طول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك، إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، فبهت الذي كفر والله لا يهدي. بصوا يا جماعة، بسم الله ما شاء الله، دي الكمية اللي طلعت معايا من 2 كيلو ونص من اللحمة، ونص كيلو فول صويا، وربع كيلو برغل. يا جماعة ما شاء الله كمية فرطت معايا وحاجة كده آخر جمال. بصوا ما شاء الله حجم البرجراية تحفة ازاي وجميل. دول بقى هحطهم على جنب كده علشان هعملهم دلوقتي واوريهولكم بعد ما يستوي ويتحمر. القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها، قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها، فأماته الله 100 عام ثم بعثه، قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم،
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر. بصوا يا جماعة، بسم الله ما شاء الله، القطع ما كشتش على قد بس سوى اللحمة. يعني بالذات اللي بيشتري من بره شوفوا بيكش ازاي، لكن ده ما شاء الله جميل جدا، ما كشش حاجة غير على قد بس سوى اللحمة بتاعته. وكمان ما شاء الله فيه لحمة وجميل. يعني معظم اللي بيشتري من بره بيبقى معظمه فوق شوية، يبقى فيه بس لحمة قليلة، لكن ده ما شاء الله اهو متعوب عليه. في كمان حاجة، في ناس مثلا بتعاني من مشكلة الناس بتعمل البرجر وتيجي تخمره ويسترخص منها. لا يا جماعة، في الطريقة دي وامشوا عليها كويس، اعملوا بس كل الخطوات اللي انا عملتها ويطلع معاكوا زي الفل زي ده بالظبط. انظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها